لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته سبحان الله على وتلك الأمثال سبحان الله سبحان الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون سبحان الله سبحان هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون سبحان الله هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله